hoes and popping pillies, man, I feel just. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم أحمد حسين، تمام، في قناة أحمد حسين دليلك في الطيور. النهارده جينا لكم بفيديو جديد، الفيديو مهم جدا جدا. قبل ما نبدأ الفيديو عايزين ننبه على النقطة اللي ما اشتركش في القناة، انزل اشترك دلوقتي، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. عايزين اللايك الجميل بتاعك، اللايك ده بيرفع الفيديو، بيخليه يوصل لأكبر قدر منكم من الناس، واللايك ده قبل ما بيرفع الفيديو بيدعمني، بيشجعني ان انا انزل لكم فيديوهات جديدة، معلومات جديدة، حاجات جديدة، تمام. النهارده احنا جبنا لكم فيديو مهم جدا لكل هو ماشي. اسمه علاج اسمه دايجان روم، تمام. طبعا العلاج ده بشري. انا اقول لك العلاج ده لايه. هو مكتوب عليه انه مهضم وفاتح شهيه، مهضم وفاتح للشهيه، تمام. هو فعلا مهضم وفاتح للشهيه للانسان وللطيور. يعني انت عندك الشهيه مقفوله، انت ممكن تدي للطيور وكل حاجه، بس انا مش هتكلم في النقطه دي لان احنا اتكلمنا في فيديوهات كتير عن مهضم وفاتح شهيه وكلام من ده. هو ده مهضم وفاتح شهيه برضه، بس له فايده اكبر من كده. هتقول لي ايه هي الفايده؟ المنتج ده بيعالج الاسهالات بنسبه كبيره جدا، بيعالج الاسهال. انا اقسم بالله انا استخدمته بالصدفه، يعني انا جاي عندي استخدمته بالصدفه، كنت بستخدمه. انا قلت كان عندي طيور عندها اسهالات، فانا قلت ايه، قلت طب الاسهالات دي كده هتعمل لهم عسر في الهضم طبعا وكلام من ده ومشاكل، فرحت استخدمته. طلع ان هو بيعالج الاسهال اكتر من انه فاتح شهيه ومهضم، بيعالج الاسهال بنسبه 95% او بنسبه 90%، تمام. فمفيد جدا جدا للاسهال. ثمن العلبه دي 10 جنيه، العلبه دي 8 10 جنيه ومفيده جدا، ماشي. انا هتكلم عن العلاج يعني، وهتكلم عن الوقايه، وهتكلم عن تستخدمه ازاي. عامه انت بتستخدمه لاي نوع اسهال، من الاقل للاعلى. الاسهال الابيض، الاسهال الاخضر، الاسهال الازرق، الاسهال اللي هو بيبقى تقيل، الاسهال الخفيف، جميع انواع الاسهالات، بينفع لجميع انواع الاسهالات. وبرده بتستخدمه للهضم وفتح الشهيه، ماشي. بيفتح لك شهيه الطيور ومهضم للطيور للعلف وللحاجات دي، بالذات اللي بيستخدموا علف. يعني انا بستخدم حبوب اللي هي كلفه الحبوب. في بقى الناس بتستخدم علف، لازم تستخدم المنتج ده. هاته من اي صيدليه، اسمه هينزل لك على الشاشه، ماشي. وهاته من اي صيدليه بشريه، 8 10 جنيه، واستخدمه للطيور، مفيد جدا جدا. هنتكلم عن الوقايه ونتكلم عن العلاج. نبدا بالوقايه. الوقايه هتجيب ابره عاديه من اي صيدليه بشريه، تمام. الابره دي هتسحب منها، طبعا هتشيل الابره بتاعتها، السن بتاعها او الحقنه بتاعتها الابره، وهتسحب 1 سم، ماشي. الوقايه انت هتحطه في الفخاره اللي ورا دي. الفخاره دي نص لتر، الفخاره دي نص لتر، ماشي. هتحطه في الفخاره دي اللي ورايا، هتحط 1 سم على النص لتر، 1 سم على النص لتر، ماشي. لمده، الكلام ده انا بتكلم عن الوقايه، لمده قد ايه؟ لمده 3 ايام ورا بعض، 3 ايام ورا بعض في الشهر، شهريا 3 ايام ورا بعض. العلاج بقى تعمل ايه؟ تروح ماسك الطير، لان الاسهالات معديه جدا. اول حاجه تعملها تمسك الطير تعزله بعيد عن الطيور، اقل حاجه ب5 متر، ماشي. 5 متر بعيد عن الطيور. بعد كده هتروح عامل ايه؟ هتروح واخد برضو 1 سم، بس انت بقى، احنا لما بنحطه على الميه بنحطه عشان نخففه، احنا بنخفف الدواء، فاحنا مش هنخففه بقى، احنا مش عايزين نخففه، احنا هنحطه بقى ايه؟ في فم الطير على طول. طبعا هتشيل الحقنه، السرنجه، ماشي، وتروح واخد 1 سم وتروح حاطه في بق الطير، ماشي. لمده قد ايه؟ هقول لك لمده 5 ايام، ماشي. هو مش مضر، بالعكس هو مفيد جدا. وعلى فكره والله في فيتامينات برضو في النوع ده، في فيتامينات، فمفيد جدا للطيور، مش مضر، ماشي. كده احنا اتكلمنا عن الوقايه واتكلمنا عن العلاج. انا هكلمك برضه عن نقطه اخيره، معلش، قبل ما انهي الفيديو، ماشي. استخدمه للزغاليل وقايه، استخدمه وقايه للزغاليل من وهي صغيره لحد ما تكبر. من بعد 15 يوم حطه في الفخارات للحضانات، استخدمه للحضانات، لان الحضانات بتسهل كتير، فلما تسهل كتير بسبب العلف وبسبب التاكيل وضخ الطيور وكلام من ده بتسبب مشاكل للزغاليل، فانت استخدمه للزغاليل من وهي صغيره عشان لما تكبر ما يجيلهاش اسهالات. واستخدمه ما بين فترات الصيف والشتاء، والشتاء والصيف، الفتره اللي هي ما بين، اللي هي بتقلب من حر الشتاء لبرد، او من برد لحر، استخدمه بين الفترات دي. استخدمه في فترات القلش، لان برضه بيجي اسهالات كتير في فترات القلش، ماشي. هيفيد جدا معاك في الطيور، وهيفيد جدا معاك في الاسهالات، وهيفيد في عسر الهضم، وهيفيد في فتح الشهيه، ماشي. هيفتح لك شهيه الطيور، هيخليها تاكل احسن، لان انا استخدمته عندي، اقسم لك بالله المنتج ده مفيد جدا جدا، كنز للطيور، ماشي. كده باذن الله نكون وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده، ماشي. عايزين قبل ما ننهي ننبه على النقطه اللي ما اشتركش في القناه، انزل دلوقتي اشترك في القناه، فعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. عايزين اللايك بتاعك، اللايك الجميل بتاعك بيرفع الفيديو وبيشجعني، بيخليني انزل لك فيديوهات اكتر ومعلومات اكتر. زي ما انتم شايفين الليل دخل علينا، فانا هقفل، مش هقدر اكمل عشان الليل،
والاضاءه بتبقى ضعيفه شويه. اللي محتاج اي حاجه ينزل تحت يكتب لي في التعليقات وانا انزل له فيديو باسمه، ماشي، انزل له فيديو مخصوص باسمه. واللي محتاج اي حاجه يرن عليا، وتحت امركم في اي حاجه. انا متخصص نمس ومتخصص قرباش امريكي، نمس وقرباش امريكي. اللي محتاج اي حاجه يكلمني، وتحت امركم رقم التليفون 010 659 659 25. اي حاجه محتاجها رن عليا وانا تحت امرك في اي وقت، ماشي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.